سي تري بيان مزيان مزيان. دونك دابا غادي نقدروا ندوزو الحاجه اللي يعني المعقول داكشي اللي كيتطلب منا نبرهنوا عليه. يلا دونك ديريكتومون غندوزو لا بارتي ديال لو سوز اسباس فيكتوريال امتى ان اونسومبل ولا ان سوز اونسومبل بحال هادو اللي شفنا دابا امتى كنسموه ان سوز اسباس فيكتوريال. الوغ هنا كوم ديفينيسيون شنو كيقولوا لنا؟ اون دي كان سوز اونسومبل اف واحد السوز اونسومبل سميتو اف كنقولوا عليه كو سي ان سوز اسباس فيكتوريال ديال ار ان. امتى كنقول على اف سي ان سوز اسباس فيكتوريال ديال ار ان؟ شنو هي هاد ان هادي؟ هو الديمونسيون ديال اف تو سامبلومون بلا ما ترولكم راه ان سيتادير الديمونسيون ديال اف. فعوض ما نقولوا جوج ثلاثه اربعه المهم قلنا ان اون جينيرال داكوغ على حساب الديمونسيون ديال اف كي داير. الوغ امتى اف كيتسمى ان سوز اسباس فيكتوريال وكنرمزوا ليها ب اس او في الا تحققوا ثلاثه ديال لي كونديسيون اون ميم طون. تحققوا ثلاثه لي كونديسيون كاملين يتحققوا مع بعضياتهم. لا كونديسيون الاولى شنو هي؟ هي ان الزيرو ان ينتمي لاف. اول حاجه خاص الزيرو ان ينتمي لاف. نهضروا شويه على هاد الزيرو ان شنو كتعني. الزيرو ان سيتادير ليليمون نوتر في لاديسيون. دابا تخيلوا معايا الا قلت لكم اكس بوحدها شنو هي الحاجه اللي غنزيدها على اكس تعطيني اكس نيت. اكس شنو هي الحاجه اللي غنزيد عليها تعطيني اكس. دونك راه باينه ها نزيد عليه زيرو. دونك هنا في هذه الحاله راه صفر هو ليليمون نوتر العنصر المحايد في اش في ار. العنصر المحايد في ار. الوغ زيرو هو العنصر المحايد في اش في ار حيت حنا خدامينها في ار. دابا الا قلت لكم ان اوتر فيكتور اكس اي شنو هو الحاجه اللي غادي نزيد عليه وغتعطيني نيت اكس اي. شوف معايا اكس اي ان فيكتور ديمونسيون ديالو جوج شنو غنزيد عليه يعطيني نيت اكس اي. دونك بيان سور فاش كنقول نزيد عليه غنزيد عليه شي فيكتور. اشنو غيكون في هذا الفيكتور هذا؟ حتى هو غيكون فيه سيغتينمون زيرو زيرو. الوغ هذا شنو كيتسمى؟ سي ليليمون نوتر في اش ماشي في ار وانما في ار كاري حيت عندي هنايا دوبل ديمونسيون. هذا كنسموه تسميه اخرى كنسموه 02 tout simplement. فعوض ما نقولوا بين قوسين جوج زيروات كنسموه 02 داكوغ. يعني ديريكتومون شكون هو 03 هو لو فيكتور 0 0 0. شكون هو 04 هو لو فيكتور 0 0 0 0 الى اخره. دونك 0 ان هو لو فيكتور 0 0 الى اخره 0 على الديمونسيون ان. دونك هذا تو سامبلومون هو 0 ان. 0 ان راه هو فيكتور فيه غير الزيروات. الان شنو هو؟ على حسب الديمونسيون ديال داك اف انت اللي عندك. مثلا عطاك شي اونسومبل الديمونسيون ديالو 3 يعني شكون غادي يكون 0 ان ديالك؟ غيكون هو 0 3. عطاك شي اونسومبل ديمونسيون ديالو جوج شكون غيكون 0 ان ديالك؟ هو 0 2 تو سامبلومون. وهاد 0 ان راه سي ان فيكتور. يعني باش تعرف واش 0 ان كتنتمي لاف بحال الا قلت لك بين بلي شي فيكتور كينتمي لاف. وكيفاش كنبينوا ان فيكتور راه كينتمي لشي اونسومبل؟ دونك تو سامبلومون كنابليكيو عليه لا لوا د لونسومبل كيف ما شفنا في ليكزومبل الاولاني. دونك واضحه بعد هاد لا بارتي الاولى الزيرو ان واش واضحه باش ما يبقاش مازال يبان لك الزيرو ان وتقول هذا شي حاجه في شكال ولا. دونك واش كلير شنو كتعني زيرو ان كتنتمي لاف؟ دونك حنا كتقول لنا بروف ما تبقاش دير هاد العشره راه كتجي صعيبه شويه. وراه ما كرهناش اختي ما كرهناش راه كنضلوا خدامين حتى للتسعود والترونسبور راه ما كنوصلوا حتى للعشره واش كرهنا. سي بيان دونك حفصه سي بيان فاطمه سي بيان تري بيان مزيان. دونك ندوزو دابا لا بارتي الثانيه والثالثه راه ساهلين الا فهمتوا غير الاولى شنو المضمون ديالها راه ساهل. الوغ هنا ديجا كاشاره راه هذا الشرط الاول هذا الشرط الاول كيسموه بين بلي لونسومبل ني با فيد. هذا الشرط الاول بحال الا كتبين بلي هذا لونسومبل ني با فيد. شنو زعما ني با فيد؟ هذا لونسومبل هذا على الاقل يكون فيه ليليمون نوتر. حيت انت ملي كتبين بلي 0 ان كينتمي لاف يعني كتبين بلي اف راه فيها 0 ان يعني كتبين بلي اف راه ما خاوياش. هذا لونسومبل ماشي خاوي على الاقل فيه ليليمون نوتر بعدا. دونك هذا هو المضمون ديال لا كونديسيون الاولى. ندوزو دابا لا كونديسيون الثانيه. لا كونديسيون الثانيه شنو كتقول لك هنا؟ كوا كو سو سوا يو في ابارتيان ا اف كوا كو سو سوا يو في ابارتيان ا اف اش كيخصني نلقى؟ باللي يو بلس في حتى هو الى ابارتيان ا اف. يعني شنو كتاخذ شنو كيخصك تبين؟ كتاخذ جوج ديال لي فيكتور يو في كينتميو لاف. انت كتاخذهم كينتميو منطقيا طالما كينتميو واش كتطبق عليهم لا لوا؟ بيان سور حيت عرفنا امتى
شي فيكتور كينتمي ملي كتطبق عليه لا لوا، يعني انا الا عرفتو كينتمي يعني راه عرفتو نطبق عليه لا لوا. دونك كناخذوا دو فيكتور كينتميو كنجمعهم، بيان سور ملي غنجمعهم غنلقى ان نوفو فيكتور، هذاك لو فيكتور كيخصني نبين راه كينتمي لاف. توت سامبلومون هي لا كونديسيون الثانيه. لا كونديسيون الثالثه شنو كتقول لنا؟ كتقول لك كوا كو سوا ان فيكتور يو كينتمي لاف اي كوا كو سوا ان سكالير لامدا. شنو هي سكالير؟ طالما عنصر سميناه فيكتور، الاعداد العاديه يعني الثوابت اللي ثابته سميناها سكالير توت سامبلومون. يعني كوا كو سوا يو كينتمي لاف ان فيكتور و سكالير لامدا كينتمي لار عدد. اش كيخصني نلقى؟ كيخصني نلقى بلي لامدا في يو حتى هي كتنتمي لاف. دونك هذه ما بيناش مزيان، فوالا لامدا يو حتى هي كتنتمي لاف. الوغ ردوا مزيان معايا البال هادشي اللي مكتوب هنا. ها شنو كتاخذ؟ كوا كو سوا يو في ابارتين اف، ها شنو كتبين؟ يو بلس في ابارتين اف. في الكونديسيون الثالثه ها شنو كتاخذ؟ يو ابارتين اف و لامدا ابارتين ار، وشنو كتبين؟ لامدا فوا يو ابارتين ا اف. سي بون. دونك دابا غادي ندوزو نابليكيو هاد التيوري هذا، نابليكيو على البراتيك، على شي على ناخذو على واحد التمرين اللي عندكم ديجا. هاد الحصه غنخدمو التي دي ديالكم ديال الاستاذ ديالكم، دونك الاستاذ باصور. دونك غادي نخدمو ليكزارسيس 1، داكوغ. دونك لونسومبل الاول باش نابليكيو غيبان لكم هادشي راه ساهل بزاف، دونك كيبغي غير شويه ديال التركيز وان شاء الله ما يكون غير خير. الوغ في لونسومبل دونك نكتبها شويه، نكتبها هنا نيت ماشي مشكل. الوغ او واحد كتساوي x y appartient à r carré tel que x plus y égale 0. يلا شوفوا معايا هاد لونسومبل مزيان، حطوا لي ستيلو، حطوا اي حاجه كديروها وانتبهوا معايا مزيان. الا فهمتوا كيفاش بينا هاد الاول راه كاع دوك الاخرين غيجيوكم ساهلين. الوغ كواكس عندي هنايا او لونسومبل سميتو او واحد، اكس y كتنتمي لار كاري، يعني تيل كو اكس بلس y ايكال 0. الديمونسيون ديال هاد لونسومبل شحال هو؟ سي 2 حيت اكس y. القانون ديالو شنو هو؟ سي اكس بلس y ايكال 0. لا كيستيون شنو هي؟ بين بلي او 1 est un sous-espace فيكتوريال. الوغ باش نبينو بلي او 1 est un sous-espace فيكتوريال غيخصني نتبع اكزاكتومون هاد المراحل هادو. دونك في الاول غنديطايو وما نمشيو بشويه، ولكن من بعد غادي نوليو ندوزو على هادشي طياره غابيدمون. الوغ لا كونديسيون الاولى، لا كونديسيون الاولى اشنو كتقول ليا؟ واش الزيرو زيرو اش، ما نكتبش ان، لابد خصني نتبع الديمونسيون زيرو اش. واش الزيرو 2 حيت الديمونسيون ديال هذا هو جوج، واش الزيرو 2 كتنتمي لاف. بصيغه اخرى شكون هو زيرو 2؟ شنو هو زيرو 2؟ هو ليليمون زيرو زيرو توت سامبلومون، سي زيرو زيرو واش كينتمي لاف ماشي اف. دونك سميتو او واحد عفوا. دونك هذا خصني نبينو هنايا واش كينتمي لاف. كيفاش غادي ندير نبين واش زيرو زيرو كتنتمي ل او 1 ولا لا؟ زيرو زيرو راه سي ان فيكتور، ديمونسيون ديالو جوج، يعني شنو؟ يعني عنده الاكس اي عنده الاي. داكوغ. دونك كوم نامبورت كيل فيكتور الا بغيت نبينو واش كينتمي لشي اونسومبل، توت سامبلومون كنطبق عليه ديك لا لوا ديال داك لونسومبل. دونك هنايا شنو غادي ندير؟ نطبق عليه لا لوا. لا لوا شنو كتقول ليا؟ كتقول لك اي فيكتور باش ينتمي ليا شد الاكس ديالو زيد عليه الاي ديالو، خصك تلقى صفر. لقيتي صفر كينتمي، ما لقيتيش صفر ما كينتميش. الوغ غادي نمشيو نديرو على هذا باش نعرفوا واش كينتمي ولا لا. هذا الفيكتور الاكس ديالو شحال هو؟ سي 0 بلس الاي ديالو شحال هو؟ سي 0 اوسي. 0 بلس 0 شحال كتسوى؟ هي صفر. وهو نيت هاد الصفر اللي عندي هنا، انا لقيت صفر عندي صفر ديريكتومون. دونك 02 appartient à E1. سي بون. دونك هذه هي البرهان، هذا هو البرهان ديال المرحله الاولى. واش واضحه الطريقه باش جاوبنا على هذا؟ واش سي كلير؟ واش ما فيهاش شي لبس؟ الا واضحه طابيو لي 5 في لي كومونتير. دونك كاين سؤالنا كيقول لنا واش ديما القانون كيساوي صفر؟ نو ماشي دائما، هو في اغلب الحالات في التمارين كيساوي صفر، ولكن ماشي دائما. حنا شنو كنهتموا؟ كنهتم ان داك الشيء اللي عندي هنا خصني منين نحسب نلقاه. مثلا تخيلوا معايا كون كانت بلاصه هاد الصفر كانت جوج، جيت انا عوضت صفر زائد صفر كتساوي صفر، ولكن انا هنا عندي جوج. اشنو غادي نقول؟ ديريكتومون غادي نقول بلي او 2 ما كينتميش ل او 1، ولكن طالما عندي هنا صفر وانا حسبت لقيت صفر يعني كينتمي. سي بيان. دونك هادشي واضح، سي كلير. يلا دونك اون افونس دونك حتى نتوما حاولوا ما امكن تحاولوا تنقلوا معايا هادشي في الوقت فاش انا كنكتبو، حاولوا تنقلوه، سينو غير انتبهوا اللايف غيبقى ديجا مسجل دائما كيف العاده. دونك تترجعوا ليه وتقدروا تنقلوا داكشي اللي بغيتو اون ديتاي كيف ما بغيتو. دونك غادي نمسح هنايا باش ندوز لا كونديسيون. دونك عقلوا معايا لا كونديسيون الاولى راه تحققت.
لا دوزيام كونديسيون. الوغ لا كونديسيون الثانيه شنو كتقول لنا؟ كتقول لك كوا كو سوا كيفما كان واحد او و في كينتميو لو او واحد، اييه، ومن بعد خاصني نبين شنو؟ باللي او بلس في حتى هي كتنتمي لاو واحد. هادشي اللي خصني نبينها. الوغ انتبه معايا مزيان هنايا، الطريقه ديال هادي راه هي كتبغي شويه الانسان يكون شويه انتيليجون وضابط المسائل ديالو ومركز، وراه غادي تجاوب، راه ديالك كتمشي في طريق وحده. الوغ شوف شنو كدير، كتقسم هادشي هادي، ها شنو خصك تاخذ، ها شنو خصك تبين. الوغ هنايا شنو كناخذو؟ جوج لي فيكتور يو في كينتميو ل او 1. انا غادي ناخذهم، غناخذ واحد او كينتمي ل او 1. يعني اول حاجه شحال غيكون الديمونسيون ديالو؟ واش فيه اكس يغريك زد الى اخره؟ لا، نو، غيكون فيه غير اكس يغريك، هاد الديمونسيون 2. دونك انا عرفت بلي عنده غير جوج الحوايج، عنده اكس وعنده يغريك. الاكس مثلا حنا غنسموه شي حاجه، غنسموه مثلا اكس واحد، والإيكغيك غنسموه إيكغيك واحد. هاد اختيارات الحروف راه اختياري، كاين اللي يقدر يدير هنا اكس اكس بريم إيكغيك بريم، راه بحال كاين اللي يدير ا بي، راه ما كاينش مشكل. حنا غير هنا درنا اكس واحد حيت لا كاين فيكتور اخر في غنسموه اكس جوج، غير باش ما يتخلطوش لينا وصافي، غير باش نميزوهم، حيت كاينين دو، دونك سمينا اكس واحد الاخر نسموه اكس دو. دونك المعقول دابا شنو؟ كوا كو سوا يو في كينتميو ل او 1، ها او غناخدو كينتمي ل او 1، حنا خدينا نفترض، داكوغ، افترضتو كينتمي. منطقيا الا كان الفيكتور كينتمي، واش هذا كتعني ان لا لوا مطبقه عليه ولا ما مطبقاش؟ بيان سور، الا كان الفيكتور كينتمي يعني راه لا لوا مطبقه عليه. يعني كي غادي تكتب هاد لا لوا، انا هذا عرفتو كينتمي، كي غتكتب لا لوا ديالو، ها لا لوا كي غتكتب اكس 1 بلس يغريك 1 شحال خصها تساوي؟ غتساوي ليا صفر. باش عرفناها كتساوي صفر؟ هذا سؤال مهم. باش عرفناها كتساوي صفر؟ حيت حنا خدينا لو فيكتور، خديناه كينتمي، وقاعده كتقول لك باش اي فيكتور ينتمي خاص تطبق عليه لا لوا. يعني انت شي فيكتور عرفتيه كينتمي، يعني راك عرفتيه مطبق عليه لا لوا، تو سامبلومون. ليطاب الثانيه كتاخذ الفيكتور في. الوغ في غنعطيه مثلا اكس جوج يغريك جوج، رد البال حتى في راه عنده غير اكس و يغريك، ما عندوش الزد، لان بجوج هما كينتميو ل او 1 نفس الديمونسيون. دونك هنا غناخدو حتى هو كينتمي ل او 1، دونك ملي غتطبق عليه حتى هو لا لوا، كيفاش غادي تطبق عليه؟ غتولي اكس 2 بلس يغريك 2 ايكال 0. اي فوالا طبقنا عليهم لا لوا. دونك واش واضح بعدا حتى لهنا؟ واش غادي شادين معايا الخط مزيان حتى لهنا؟ واش واضح؟ ما فيهش شي مشكل. فوالا سنه كتقول لنا راه الا كانت جوج بلاصه صفر راه غنديو جوج للجهه الاخرى وغتولي صفر. وي متفق معك، ولكن دائما غادي نلقاو تناقض. تخيلوا معايا، دونك غادي ندير بوز هنايا وغادي نكمل نجاوب على هاد لا غومارك. تخيلوا لو كان لونسومبل سميتو اكس بلس يغريك ايكال 2 مثلا. دونك هنا باش ردوها كتساوي صفر شنو غنديرو؟ غنقولوا اكس بلس يغريك موان 2 ايكال 0. حتى هنا راه صحيح. دابا الا بغينا نعرفوا واش 0 2 يعني ليليمون 0 0 واش كينتمي لهنا ولا لا، اشنو غادي نديرو؟ غادي نمشيو غادي نعوضوه. سي بون، غنعوضوه. الاكس زائد الايكغيك ناقص جوج، الاكس هو صفر زائد الايكغيك هو صفر نيت ناقص جوج. شحال كيساوي هادشي؟ صفر زائد صفر هي صفر، ناقص جوج هي ناقص جوج. ولكن انا عندي شنو هنايا؟ عندي صفر. دونك شنو لقيت تناقض ديريكتومون، راه هاد ليليمون ما كينتميش. دونك من ان فوا كتكون هنايا جوج ولا شي عدد، راه سوا جبتيها لهنا سوا خليتيها في بلاصتها، راه ديما في لافان غتلقى تناقض. دونك سنه واش واضحه الفكره؟ سي بيان. دونك نكملو. الوغ دونك مازال ما ساليناش لا كونديسيون الثانيه، خاصنا باقي نفيريفيها. دابا حنا يلاه دينا هاد لا بارتي هادي ديال كوا كو سوا يو في بارتي انا او، هي هادي خديناها. دابا شنو كيخصني نبين؟ كيخصني نبين بلي يو بلس في حتى هو كينتمي ل او. اول حاجه باش تعرف شي حاجه كنتمي صوبها بعدا هو الاول، عاد نتسائلوا واش كتنتمي ولا لا. شكون هو يو بلس في؟ شنو هي يو بلس في؟ يو فيكتور و في حتى هو فيكتور، يعني الا جمعتيهم راه غتلقى ان فيكتور. ان فيكتور عنده الاكس ديالو وعنده الايكغيك ديالو. الاكس ديالو شنو غيكون فيه؟ شوف يو بلس في، ها يو ها في، درت هذا زائد هذا شنو غتعطيني؟ الاكس ديال هذا الفيكتور شنو غيكون فيه؟ غيكون فيه اكس 1 بلس اكس 2.
الاي ديالو غيكون فيه y1 بلس y2. سي بون. دونك جو كخوا راه واضحه، ماشي شي حاجه لي بيزار ولا شي حاجه لي كومبليكي، باينه جمعت او مع في. الو كيف ما قلنا هذا راه سي ان فيكتور، واخا عنده هادشي شويه طويل ومشربك ولكن ماشي مشكل، راه هذا هو الاكس ديالو وهذا هو الايكغيك ديالو. راه هادشي اللي كنديرو هنا دابا راه مهم، من بعد توليو ديروه نتوما غير في عقلكم رابيدمون. دونك هذا الاكس وهذا الايكغيك. دابا حنا شنو خصنا؟ قلنا يو بلس في واش كتنتمي ل او 1 ولا لا، يعني هذا واش كينتمي ل او 1 او لا. دونك هذا الفيكتور باش ينتمي اشنو كيخصو يكون؟ دونك كيخص تطبق عليه لا لوا ديال او 1. شنو هي لا لوا ديال او 1؟ هو ان الاكس ديالها زائد الايكغيك كتساوي صفر. الاكس زائد الايكغيك كتساوي صفر. الاكس زائد الايكغيك كتساوي صفر. دونك حنا غنجي انفيريفيو. دونك الاكس شنو هو الاكس هنا؟ سي اكس 1 بلس اكس 2 بلس الايكغيك شنو هو الايك، دونك بين قوسين من الاحسن، ها الاكس زائد الايكغيك شنو هو الايكغيك؟ سي ايكغيك 1 بلس ايكغيك 2 كتساوي، حيد القوس، x1 بلس x2 بلس y1 بلس y2. هنا كنردوا البال بيان سور الا كان مثلا القوس مسبوق بناقص الاشارات ديال الداخل كيتقلبوا، هذه حاجه باينه حاجه معروفه. من بعد ملي كتوصل لهاد المرحله شنو كدير؟ هنا كتجي اهم نقطه، كتعزل هادوك اللي مسبوقين اللي فيهم رقم واحد وكتلي اللي فيهم رقم جوج. هذه هي اهم حاجه. هنا ردوا البال، راه فاش جينا نفيريفيو فاش قلنا الاكس زائد الايكغيك علاش ما درناش الاكس زائد الايكغيك وقلناها كتساوي صفر؟ يلا جاوبوني نتوما على هذا السؤال. علاش ملي درنا الاكس زائد الايكغيك، هاد الاكس هاد الايكغيك، علاش ما درناش قدامها كتساوي صفر؟ يلا جاوبوني نتوما على هاد لا كيسيون. يلا شباب جاتون فو ريبونس، يلا رابيدمون. علاش ما درناش هنا كتساوي صفر؟ توت سامبلومون علاش ما درناهاش؟ اكزاكتومون. دونك عبد الرحمن ابو المحاسن، حيت ما عرفناش واش كتنتمي لاف ولا نو. فوالا سنة قالت لنا اكس بلس اكس ما كتساويش صفر. نو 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 ماشي هكاك، حيت حنا اللي خصنا نبينوها اكزاكتومون، حيت حنا اللي خصنا نبينوها الا درنا كتساوي صفر راه هذاك هو المطلوب اللي خصنا نلقاو. سي تري بيان نهيله، هذيك هي لا ريبونس، حيتاش مازال ما عرفناش القيمه ديال اكس يغاد. دونك هنا علاش ما درناهاش كتساوي صفر؟ حيت توت سامبلومون اول حاجه ما عرفناش باللي حنا هادشي واش كيساوي صفر ولا لا. حيت الا عرفنا كيساوي صفر يعني عرفناه بلي كينتمي، وحنا اصلا راه المطلوب منا هو نبينو باللي راه كينتمي. يعني ملي كنقول لك بين باللي شي حاجه كتساوي شي حاجه، ما غتقولش ليا لدينا ديك الحاجه كتساوي ديك الحاجه، لا ما لديناش، انت خصك تبينها. الو لا ميم شوز هنا، بين بلي او بلس في كينتمي ل او 1، يعني بين الا طبقت عليه لا لوا غتلقى صفر. داكشي علاش ما درناش كتساوي صفر، حيت كاين اللي اغلبيه كيغلط كيمشي كيدير هذه كتساوي صفر وفي لافان كيقول لك وانا شنو غنبين. راه هذا هو علاش المشكل، لان ما عرفتيش القضيه من الاول. الوغ قلنا غنطبقوا على الفيكتور، كنطبقوا عليه لا لوا ونشوف واش غتخرج صفر ولا لا. ملي طبقنا عليه لا لوا عطاتنا هذا الشيء، حيدنا الاقواس. ليطاب الثانيه قلنا كنسبقوا اللي فيهم رقم واحد ونتليو اللي فيهم رقم جوج. دونك غادي تعطيني x1 بلس y1 بلس x2 بلس y2. راه شنو درت؟ راه هو من هنا لهنا شنو درت؟ غير سبقنا اللي فيهم رقم واحد وتلينا اللي فيهم رقم جوج. دابا غادي نجيو نتاملوا شويه في هادشي اللي كنا خدينا في الاول. شوفوا معايا هذه x1 بلس y1 شنو هي؟ راه هي هذه نيت x1 بلس y1 اللي كتساوي اش؟ كتساوي صفر. الوغ هادي فو زيرو. x2 بلس y2 راه هي هادي نيت اللي كاينه هنا، شحال كتساوي؟ كتساوي صفر. وعلاش كتساوي صفر؟ حيت هي ديال الفيكتور في، وفي خديناه كينتمي، دونك حتى هادي كتساوي لنا 1 0. الوغ 0 بلس 0 راه بيان سور كتسوى صفر. ها حنا دابا هاد الفيكتور هذا طبقنا عليه لا لوا ولقيناها صفر، يعني واش هاد الفيكتور كينتمي ولا لا؟ وي بيان سور، حيت نفس الصفر اللي عندي هنا هو اللي لقيت هنايا. دونك